الدراري شو. قلت لها مسحيها انتي. قالت لي كيفاش مسحها انتي؟ قلت لها مسحيها انتي وانا نمشي. قلت لها انا من الصباح كنسيق كنت في الحمام، انا اللي وجدت هاد الغدا، رانا ماشي خدامه في هاد الدار. بحال وما هكا فين مشيت هي؟ كنلبس ديال التليفون. امها فين كانت؟ امها فين كانت؟ ما جات من الكوزينه، كاينه في الكوزينة اختها الاخرى في الكوزينة كيسمعوا، حيت زعما بحال خلاوني مني لا زعما راه غتنتفني ولا ما عرفت، فهمتي؟ حيت حاسه بعدا ماتها عرفتي كنت كدير كرهت قدها كسكسو في زعما. هاد اللحظه، كرهت، شميت ريحه كسكسو زائد الزيف د الكوزينة اللي فيه ريحه جافيل. oui عرفتي قسما بالله oui عرفتي بحال هكا. حسيت بحال الا انا كنعيش هادشي اللي كتعاودي فيه. بصح والله والقلب قسما فيه بالله ما السميدة كذبت عليك والعظومة حتى شي ديال حاجة، قسما بالله ما كذبت عليك في حتى شي حاجة. وشي حوايج اقسم بالله كون عاودتهم لك ما بغيتش ندخل في les détails، قلت لك باش ما نتعرفش بلي انا كملي. حيت راه تقريبا اختو متبعك. المهم مشيت ديك المشية كنهضر مع الولد بخير، مع راجلي مزيان، السيد ما عمرو صرف عليا ما حتى شي حاجة، ما عمرو صرف عليا vraiment ما عمرو صرف. انا ديك الفلوس اللي قلت لك خزان خالتي تقاداو اللي كنجبد بعدا كريتي بلاتي بهم نقول لك التكشيطه، صوبتي بهم الفولار مع oui التقوى. بلاتي اش من التكشيطه، فاش كنت كنبغي نمشي عندهم خاصني ديت العدوزه الثوب وديت لاختو قفطان ديال 4600. هما ما كنت كندير لهم les cadeaux، كنت كندير لهم les cadeaux، خدامه وكدير les cadeaux كلشي. كنت حماره oui vraiment كنت حماره. المهم كنت حماره صراحة، ولكن المهم كنت ندير لهم les cadeaux. ديك 4000 درهم تقريبا ولا مشات ليا كاملة غير في les cadeaux ديالهم والتقادات اللي كنت كنتقاد انا. تخيلي باش كنت كندوي مع راجلي كنقول له انا مشيت نتقاد، كيقول لي بصحة وراحة، صوري لي الضفيرات، صوري لي عادي. كنقول له وفي شي لحظة ما قلتي ليه راه خاصك تصرف عليا؟ non ما قلتليش. راه خاصك تكوني عندك نسبه الكلاخ طالعه بزاف، سمحي لي. دابا non، دابا لا، دابا تعلمت مزيان والله. بحال لا ربي جاب لي التجربة باش نفيق. فقت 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 واحد الدرجة ما تخيليش مايا، ما تخيليش. المهم انا جيك، المهم نعاود باختصار. بقيت صافي انا قلت هذيك الدار ما مشيتش، بقيت كنبكي على خالتي، قلت لها شوف راه ما يمكنش الحكره اللي كنتحكروا كذا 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 كذا. قالت لي جمعي رجليك والسلام. المهم دازت المدة تنهضر معاه السيد، صيفط لي قال لي مالكي معاملين الدار. oui قال لي مالك معاملين الدار، كتعاملي معاهم خايب وما كيعاملوك مزيان، انت كتعاملي معاهم خايب. قالوا لي انك درتي لهم فعل شي، ما بقاش نذكر في الاسباب باش ما نتعرفش. المهم قلتي لهم وفعلتي لهم ودرتي لاختي وفعلتي لاختي. انا بقيت مصدومة في السيد حيت كان كيبان لي مالك مالك ما السيد كنتش كنت كتعرفي نبغيه، والو، انا ما عمري ما عاودت له حتى حاجة، ما كنتش متبعاك مايا، ما كنت عارفه والو، ما كنت عارفه والو. راه بحال ايوا. جبتي بنت عندها 12 عام قلتي ليها تماما الزواج تماما بحال هكا، تماما. ما عارفه والو. ايوا. صافي قلت قال لي امي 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 انا قال لي راه غادي نسالي واحد la relation. كيفاش غنساليو؟ كيفاش؟ ما بحال هكا الصدمة. غنساليو بحال هكا. السيد ما قال لي غنساليو، بقيت كنغوت. اول مرة تجيني هستي بقيت كنغوت كنغوت كنغوت، قسما كنغوت في الدار. جات ماما كتجري، شنو طاري شنو ما صافي. تخيلي كانت المهم باش نذكر les détails. جا بابا لقاني كنغوت وداك الشيء، قلت ليه شوف شنو واش قال لي بابا، قال لي والله لا بقيتي لهذا شنو، واش انا عاطيك لي ولا عاطيك. بقيت عادة داك النهار بقيت كنعاود لهم كنعاود لهم السيمانة. بابا ما كيدويش معايا، كيفاش انت عايشه هادشي وما كتعاوديش لينا، كيفاش انت كتحقري هكا وما كتقولي لنا حتى شي حاجة، ايوا. فهمتي؟ المهم قال لي سيري دفعي الطلاق، سيري طلقي راسك بهذا المفهوم. كنقول له لا انا راه كنبغيك، راه ما نقدرش وهادي. ما عقلش قلت له عليك. شنو ندير؟ كملي. ما كيجاوبنيش على يومين، 3 ايام، 4 ايام، ما عرفتش كيفاش كنت نحس دوك، ما كنت كندل راسي ولكن ما عرفتش. كنصوني له كنقول له عافاك جاوبني، عافاك بحال هكا، عافاك جاوبني ما باغاش نتفارق معاك، كنقول له ندير اي حاجة. قال لي راه انا ما نقدرش وهادي، ما نقدرش وهادي، بحال هكا تيجاوبني ببرود. بحال سلمى هكا. قالت لهم période d'essai non validée تماما. صرعتيها سلمى 100%، ما فاليداوكش، ما بغاوش دارهم. oui صافي. لا لا période d'essai non validée صافي، هي هادي من الاخر صافي. ايوا. المهم صافي بقيت تنبكي، جاتني واحد الهستيريا، وقفوا معايا ماني دارنا واحد الوقفة الله يجازيهم بخير صراحة. بقيت كنبكي وكنغوت وداك الشيء، تخيلي. كنقطع عليا حوايج يا مايا، كنقطع عليا حوايج يا مايا. دخل عليا بابا وخويا، دخل عليا بابا وخويا، هرسوا الشرجم. اقسم بالله الا مقطع عليا السوتيانات، اقسم بالله. فهمتك، في هستيريا تقطعي حوايجك، يوليو فيك 100 وتقطعي حوايجك. تخيلي انه شوفوني عريانه مقطع حوايجي، تيقولوا لي مالك على هاد الحالة، مالك واش هو اللي كاين مالو؟ شكون غيفهم داكشي؟ شكون غيفهم داكشي؟ حنا غنفهموك والله، حنا فاهمين. المهم كنطلب فيه، كنقولوا لا ما تطلقنيش، انا قادرة ندير اي حاجة، وكنبكي عليه في audio مايا، كنصيفط vocal كنقول له عافاك بحال هكا، عافاك ما نقدرش، ما نقدرش. ايوا تنقول له راه انا ما نقدر، كيقول لي ما عندي ما ندير لك، بحال هكا ما عندي ما ندير لك، ببروده بزاف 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 بزاف، بحال السيد ما دوزت معاه حتى حاجة. انا ما دوزتي معاه والو، هو داكشي عندو عادي جدا، ما كيف oui، حيت مولف انا. غيكون عيط لها شي واحد. كملي. المهم صافي، بقات خاصنا نعيطوا على الناس اللي جابوهم لينا، اللي هما من العائلة. شنو درتو لهاد السيدة؟ غير يجي نقول واش بغاو الطلاق، واش شنو بغاو زعما من هاد المشكل كامل؟ درتي لمي، فعلتي لمي، تركتي لمي، داكشي زعما شنو من هادشي، شنو بغيتو؟ ما كيجاوبوناش بحال زعما سيري طلق راسك الا بغيتي، بداك الفويه سيري دبري راسك، دبري راسك صافي. قالت يا مايا فيك واحد 2 دقائق ندير على التليفون في الصالة زعما سيري دبري راسك ولا ما عرفت شنو ولا ما عقلوش عليك انايا ما فهمتك يا حبيبه، فهمتك صافي OK. انايا الطلاق ما كانش داخلية لبالي، كيف ما قلت لك انايا من واحد la vie صغيرة نتلقى شي حاجة، واخا راه كنا مقيوسه حتى شي حاجة، mais نتلقى شي حاجة اللي خايبة. كنبكي عليه في les vocaux، بقى عاقل تنبكي عليه، ما تخلينيش ندير اي حاجة، وهادي كيقول لي ما عندي ما ندير لك، بحال شي كلبه ما عندي ما ندير لك. قلت لي OK صافي، دفعت على قلبي. سمحي لي عافاك، بغيت ندير واحد الملاحظة. الناس اللي كتبقاو تقولوا لي صافي بركة speed fois deux، صافي next please، vous prenez pour qui؟ اش كيسحب لكم راسكم؟ انسانه عندها فرصة انها تعبر على صدمة وقعت لها في حياتها، peut-être qu'elle va se sentir mieux demain، وان بزاف البنات غيستافدوا من هاد l'expérience ديالها. باي حق vous prenez pour qui انكم صافي نزليها؟ نجي انا هكا السيدة كتعاود على une expérience terrible عاشها، ونجي نقول لها صافي راه بسلامه. مالكم على هاد القباحه ولا oui كنشوف les commentaires. مالكم على هاد الشر؟ انا جاتكم شوفوا، انا pardon، انا كنحاول نعاونها باش on avance، ولكن هاد التصاره ديال صافي نزليها صافي next please، من نيتكم؟ واش كتسحب لك راسك؟ لا انت ولا انت ولا انت ولا انت. ما عجبكش تصنتي طول هادشي، عندك واحد الكروه وركي عليها وسيري تفرجي في حاجة اخرى، ولا سيري تنسي، ولا الغد في يوتيوب دوزي، حيت في كل détail كاين الدريه وانسانه كتعاود. بحال انا نجي نعاود لك على مشكل وقع لي وتبدي تنهزري فيا، سربي وسربي ايوا سربي ايوا صافي لاحي ايوا صافي دويتي. مالكم على هاد الشر؟ كيفقسوا، ما عجبكش شحال قودي كيفقسوا. السيدة كتعاود une expérience ديالها ب les détails اللي ضرينا في خاطرها، ما عجبكش الحال تصنتي لها، خرجي من ال live. قباحه كيفاش دايرة. نتوما باغيين بنادم يجي يعاود لكم مشكل على حسب انت كيفاش بغيتي في مخك يوصل لك للصدمه الاخيرة، والان مع الصدمة الاخيرة تصبروا. اش عندك ما يدار؟ ولا عندك ما يدار طفي التليفون وطفي la tablette وسيري تنعسي، ولا شدي معنا الحتي. حتى انا جالسة كنتصنت. Des fois c'est long c'est OK، حنا غنتسناو ونتصنتو. وني راكم قباح. كملي يا حبيبه. Merci beaucoup والله العظيم. انا قلت لك فاش والله انا غنجيك نيشان، حيت ما فاش جاتني كيفاش انا غنقدر نبوس شي واحد اخر، ديك الافكار. فهمتك، حاسه كيفاش غنعيش مع شي واحد اخر. والله حتى فهمتك، فايته واقع لنا الصدمة ديال كتقولي كيفاش غادي نقدر شي حد اخر يقيسني، وانت دايرة فيه في مخك كاع ما مسوق ليك. Oui هو المشكل تصاوري عنده انا وياه عريانين، وتصاوري بوحدي عريانه عنده. Oui لا هادي لا Non بلاتي نجيك واحد الحاجة، واحد الحاجة كنت كنديرها دابا كنطلب الله يسمح لي عليها، اقسم بالله. تخيلي. فاش كان هو تما وانا هنايا، كنا كندوي appel vidéo، هو علمني ديك انك كتمارسي من التليفون، انه كنت كنمارس معاه من التليفون. ما عرفتش كيفاش، ما عرفتش، mais كنت كنديرها، كندير appel vidéo، هو قدامي وانا قدامه. هكاك كنت حماره. بوجهك؟ بوجهي، بكل شيء، بداكشي ديال باش كتحسي. عافاك، خليني نسخف شويه. بوجهي كنت ثقة فيه، نقدر ما عرفت شنو ندير معاه. كنت كنقول لهم في الدار كل شيء يقدرني الا هو. مرضوني، اوف، صندالتي. بلاتي نمشي نجيب البصله، الريحه، خرقوم، كمون. يمكن. استغفر الله العظيم. بوجهي، راه قلت لك درت شي حوايج ما قدرتش نقولهم، شي حوايج قلتهم، شي حوايج قلتهم وشي حوايج ما قدرتش نقولهم. سمحوا لي، بان شي حاجة ما بان والو. لا والله تا كاين هادشي يا مايا، كاين بصح. انتظرت كل شيء الا لهادي. non، هادي درتها بزاف. الكومنتات راه محبوسين في انستغرام، ما عندي ما ندير لكم، ما كنقراش les commentaires في انستغرام، تحبسوا. اوف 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 اوف. oui بصح هادشي، تخيلي انه تبليت بها، وليت انا كنقول له امتى امتى. قسما بالله مايا. ايوا. المهم قلت لك هاد العادة، كتسمعيني ياك؟ كنسمعك اختي. مابقيتش كنشوفك مزيان، داكشي علاش بحال la connexion. عرفتي اش غديري؟ غنهبط نعاود نطلع، صافي. انا عقلت على la page ديالك، صيفط لي قلوبه حمرين باش نعرفك، صافي، انا راه عقلت عليك. صيفط لك في ال compte. دابا غنعاود نهبط ونعاود نطلع، بقاي ديري لي، كتبي لي، ديري لي commentaire فيه القلوبه بزاف. OK. ولا صيفط لي في ال request، عيطي لي. OK. ويلي. واش طلقتي؟ لا. ويلي، عرفتي c'est la cerise sur le gâteau ديال les erreurs. واخا كانت مرتو ما كديروش appel vidéo، ماشي مرتو. انا بالنسبة لي tant que نتي ماشي تحت معاه تحت سقف وحتى راجلك، وتردي البال وتخافي يكون كيصورك. منيتك كانت مرتو. دابا انت دايرة، دابا انت راجلك برا ودايره تصاور مع راجلك وفيديوهات مع راجلك، غيهددك بهم واحد النهار، قسما بالله العلي العظيم. ما فهمتش كيفاش كتيقي بانه ورا راجلها ورا عادي، c'est normal. ويلي، راجلك واش ما غاديش ديري معاه فيديوهات؟ ديري بلا وجهك من هنا لتحت، الا كاع فيك شي همله كبيرة بلا وجه، ولكن تشدي معاه ال conversation بوجهك باين وكتعيشي معاه اللحظات وصوتك باين، عارفين باك غيشوفهم، خوك غيشوفهم، غيصيفطهم لعمامك، غيصيفطهم لخوالك. هادشي جاري به العمل، ما مرة ما جوج من مليار. نقلب عليها هنايا، صيفط لي في ال request، لكن كتكون محمية قانونيا اذا كان راجلها او لا. وها قانونيا، ملي صيفط لباك والخوك فيديو ديال باك، يحل فيديو غيشوفك انتي كتهفتي. علاش غادي نحط راسي في هذا الموقف؟ وصيفطي القلوبه فينك. واخا كاع دير فيه الثقه، التليفون براسو ما فيهش الثقه. ولا ما كنديروش فيديوهات en direct بوجهنا في التهفات مع شي واحد، ما كنصيفطوش فيديو ولا تصويره فيها وجهك مع شي واحد. صيفط من الكسده لتحت، شغلك هذاك. Mais بالملايين بالملايين وقع لهم هذا الشيء عبر العالم، من غير ان كيمشي كيحط داكشي في شي موقع ازرق. كتكون باك حتى كتوصلوا فيديو يقول ليه بنتك كانت كدير معايا هادشي قبل الزواج. ما عرفتش علاش غتهرس هاد العلاقة مع باك وغتحطي في هاد la situation هادي. ما تعاودوش ديروا شي حاجة بحال هكا، انا كنقول لكم. ولكن ما تنساوش البنت بنت مدينة صغيره، قلت العقل، ما كانش كتفرج فيا، فهمتوا؟ كاين بزاف د العوامل. انا كنقلب عليها هنا فاش صيفطات ليا. ما بنتيش ليا فينك؟ فيك شي توحيمه ديك ديال الكبده اللي في الكرش، ولا فيك شي توحيمه حمراء في شي جهة في ترمتك، ولا فهمتي، ولا فيك شي حاجة العلامة ديالك. Jamais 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 jamais. مسكينه هي عمرها ما شافت، عمرها ما سمعت، عمرها ما جمعت. باقي كيضرني شوية ظهري. واخا يكون كيبان لك ملاك، عمر وجهك او العمارة ديالك في الجسم ديالك ما تبان في شي فيديو. الله يعطيكم الستر. هادي ما فيهاش غرام ديال النقاء. هادي وراجلك مجوجه به، ومرة في الشهر شري l'appareil من امازون ديال باش تشوفي واش عندك شي كاميرا في البيت انت ما سايقاش لها الخبار. للاسف هذه حقيقة ولينا كنعيشوها في هذا الوقت اللي حنا فيه دابا. Oui عندك الحق رحمه، ميرسي. عافاكم الله يعطيكم الستر. راجلك مزوجه به وعندك معاه الولاد، ومرة في الشهر ديري مراقبة لبيت النعاس. راه الناس راه مجوجين سنين ولقاو الكاميرات في الطواليطات، ولقاو الكاميرات في بيوت الناس، قسما بالله العلي العظيم. ومني كتسولي علاش ما عندوش جواب، راه كاين اللي كيكذب وكاين اللي كيدير هذا الشيء هكاك، pas forcément لشي حاجة دير لها خطه، ولكن كيخلي داكشي au cas où وقف عليهم شي نهار. والسيدة راكم كتعرفوها في السوشيال ميديا كان وقع لها نفس الشيء، كانت كتسجل ومني سولات الزوج ديالها قالت ليه علاش، قال لها هكاك هكاك، لا ربما شي نهار نوقف على شي حاجة كنلقى عندي ريبرتوار ديال المناقشات مع الناس. السيدة لقاتو جام كيسجل الناس كاملين في محادثات ما عندهم حتى شي حاجة، وعلاش محادثة؟ ايوا لا ربما تخرج شي حاجة ونقدر نستغلها شي نهار ربما. وهادشي كاين في بزاف ديال الناس مراض. خاصكم تعرفوا بان داك اللي كيبان لك الملاك، كيبان لك ظريف ودرويش وما يديرهاش والدين والصلاة والعبادة، ممكن تكون في هاد القضية هادي. ما بانش ليا كتولي طلعيها، ما بانش ليا. هاي لا بلاتي. هيا الحماق، ما ديروش هاد الغلط باي، ما كاينش. Oui حبيبه كملي. ماني ما كنبانش. لا ما كتبانيش، لا كملي لي. ايوا الحصول قريت واحد ال commentaire قلت لهم الضحك، قلت لهم واحد البنت كيقول لها فين هي فين هي، قلت لهم تفكرات مشات دير. ما قريتوش هذا. كملي. Donc وليتي تعيطي ليه وتطلبيه اجي نهفتو اجي نهفتو اجي. Non ماشي كنطلبو، حتى هو كان باغي mais بحال دايرين وقيته صافي نهار فلان يوميا، بعدا يوميا بوجهي بكل شيء فهمتي. يقدر يكون مشى للخدمة يقول لي فهمتي توحشتك، نصيفط ليه فيديو ديالي تصويرتي، هادشي خاصني نديرو الصباح هادشي. المهم ما عرفتش كيفاش نقول لك، كنت حماره والله العظيم. داكشي علاش شداتك الهستيريا وقطعتي سوتياماتك، c'est normal تقطعي سوتياماتك. درت شي حوايج ما تخيلي غادي تضحكي عليا. اول مرة كنا تنهضروا بحال هكا ويقول لي انا وياكم كنهضروا في هادشي، اول مرة باش يبدا ليا هادشي ديال السكس وهادي كيفاش انا وياكم كنهضروا شنو وياكم مزوجين وهادي. قال oui انا je sais، انا عارف انك انت ما عارفاش وهادي، انا عارف عليك كلشي وهادي. شوفي، شدي appel vidéo، حيدي، ديري صبعك وديري فلان، بقى تشرح ليا داكشي. درتو بنفس الطريقة كما شرحوا ليا. كيفاش انا كنحس بهادشي؟ تفو تفو تفو. عرفتي تكوني ما عارفه والو، هو بدا يوريك وتكتشفي الاحاسيس والتبوريشه. oui، بحال هكاك. المهم لالا دويت، بقينا هكاك، صافي انا مبليه. ما الا ما قالش ليا نديرو، بحال راه تقلق مني ولا، فهمتي؟ شي مرات نقدر نكون، شي مرات كنكون مثلا عندنا الضياف وهادي، كنقول له راه حنا عندنا الضياف وهادي، راه مسالياش، non هادي لا، ديري فيديو، ماشي نبدا نهضر معاك، المهم ديري ليا. تنصيفط لي شي حاجة قديمه، كيقول لي non، انا باغي جديد. ب 1500 درهم دار هادشي كله.